أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة كوشيساكي أونا. ما كانش جمالها عادي، بل كانت واحدة من أجمل نساء المدينة وقتها، وكان بيتقدم لها عرسان يوميا، وثقتها في نفسها وتكبرها بيزيد يوم بعد يوم، لحد ما في الآخر قبلت الزواج من ساموراي طيب وابن حلال. فضلوا عايشين مع بعض في تبات ونبات لحد ما بدأت الحرب. كان على زوجها تلبية نداء المشاركة في الحرب على أمل إنه يرجع قريب، لكنه مع الأسف مرجعش. لا ما ماتش. كان الزوج واحد من أمهر وأقوى الجنود في اليابان كلها، لدرجة إنه ترقى لأحد قادة الجيش في فترة قصيرة جدا. وكل ما كان رتبته في الجيش بقت عالية، كل ما كان مستحيل إنه ياخد أجازة، لأن البلد محتاجاه. ده طبعا على عكس أصحابه اللي كانوا بينزلوا أجازات كتير، واللي هو بقى تقريبا القائد بتاعهم. ولما أخيرا قدر الزوج إنه ياخد أجازة، صحابه ما سابوهوش يرجع البيت، وعملوا له حفلة استقبال في أقرب حانة من بيته. وهناك واحد صاحبه في عز سكره قال له إنه بيقضي كل فترة ليلة حمرة مع واحدة عنب، وعرض عليه إنه يجي يجرب ليلة. الساموراي رفض وقال له إنه مخلص لزوجته وعمره ما يعمل كده. فلما خلصوا الحفلة، صاحبه قال للساموراي خدني في إيدك بما إن سكتنا واحدة، وإنه رايح يقضي الليل مع فتاة الليل بداله. لحد ما وصلوا لبيت معين قال له بس هو ده بيت فتاة الليل، كمل طريقك انت. الساموراي فضل متنح لأن الصديق كان بيشاور على بيته. الساموراي اقتحم البيت ولقى فعلا ان زوجته بتخونه مع شخص اخر. الزوجة الوقت ده كانت بتعاني من معاكسات كتير، حاولت تحافظ على نمط الزوجة المخلصة في البداية، لكن مع كثرة عروض الاموال وافقت وعملت علاقة مع 1 و2 و10. الساموراي من جنانه سحب سيفه وقتل الراجل اللي كان معاها، ومسك مراته من شعرها وحط سيفه على بقها وقال انتي فاكرة نفسك جميلة؟ خلي جمالك ينفعك كده. وسحب سيفه بقوة وعمل لها جرح كبير من الودن للودن التانية. الزوجة شافت الدم وصورتها بالمراية وهي مشوهة، ما حاولتش حتى توقف النزيف أو تنادي على النجدة، بل اكتفت إنها ما تتحركش متمنية الموت. كان الزوج ساعتها طلع بره البيت يقتل صاحبه علشان يغسل عاره كمان، ولما رجع لقى مراته ميتة بالفعل زي ما تمنت من كترة النزيف والصدمة العصبية اللي جات لها. ودي كانت بداية كوشيساكي أونا، المرأة ذات الوجه المشكوك، واحدة من أشهر المتشيطنات في اليابان اللي وصلت للعالمية. وبيقولوا إن روح الزوجة من ساعتها وهي بتبحث عن اللي يرجع لها ثقتها في نفسها ويقول لها انتي جميلة. وبكده بقت تظهر للرجالة وهي لابسة كمامة حمراء، والأمر ده عندهم عادي بسبب كثرة الأوبئة في اليابان. وتسألك هل أنا جميلة؟ ولو قلت لأ بتخرج من ورا ظهرها مقص عملاق هتقطعك بيه لنصين، ولو قلت بتشيل الكمامة من على وشها وبيظهر تشوهها والدم اللي مغرقها. فتعرف ان اللون الأحمر بتاع الكمامة ده مش طبيعي، ده كان دم. بعد كده بتعيد السؤال هل ما زلت جميلة؟ لو قلت لأ بتسيبك وتستناك عند باب بيتك وتذبحك من رقبتك، ولو قلت علشان تتقي شرها، لكنك هنا مع الأسف بتدبس نفسك أكتر، لأنها هتخرج مقصها تعمل لك جرح في وشك زي بتاعها علشان تبقى جميل زيها، وتبقى في نفس الموقف اللي كانت فيه كوشيساكي أونا بسبب الساموراي. يا إما تجري الأقرب مشفى علشان يضممولك الجرح، أو تستسلم للموت. وطريقة تجنبها الوحيدة هي إنك تعيد نفس السؤال ليها، طب انتي شايفاني أنا جميل؟ أو تقول لها إنك متجوز أو خاطب وما تقدرش ترد. افتكر دايما الطريقة دي لحسن تقع بلسانك. ولو وصلت معايا للمرحلة دي في القصة، ما تنساش تعمل إعجاب بالفيديو واشتراك في القناة وتفعل زرار الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. استنونا في قصة جديدة من وي.